وعندي كفته بالنعناع، لحمه مفرومه، بصل مفروم، ثوم مفروم، زيت ونعناع جاف وبابريكا، بهارات، كزبره خضراء، نعناع طازه، شويه بقسماط، شويه دقيق دمجلاس، شويه بصل، وادي شويه كزبره خضراء. شوية نعناع جاف، بابريكا، بهارات، وادي ملح، وادي فلفل. ما بزودش الملح لان الدمجلاس فيه ملح. ننعم دول قوي قوي تنعيمة حلوة، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. محدش يقبل ياكل منه، لكن الحاجه البلدي اللي على باب الله كده. طب انا قلبي معاك ثانيه بثانيه. هنا بقى حبه البصل ننعاهم شويه، وادي معاهم المنت، النعناع يعني اهو، وادي كمان التوم. كده هنا حمرنا الكفتة، وعندي الدمجلاس. قال لك غنى بتاع الدمجلاس جات على راس ناس ناس. كده هقول لكم على حاجه يا جماعه، شويه الكفته دول مش عايز اقول لكم، ده انا عامل لها كمين دلوقتي. هما بس حبه الفلفل دول، قال لي يعني هي كلها جت على حبه الفلفل دول وحولت. وادي شويه كزبره خضراء. يا الله جمال والحلاوه.